شلامنا خنيالو بيديده غذاء اختفق بيوخن خنق لخيتا جو خضرا شخينا من جغرافيا بشتة افريقيا سدرة مينايا. طبعا اخنا دراسة بدلي شغليني جغرافي برناشيتا ومدياني مهم شغليني جغرافي برناشيتا مرن كمالة بخموث الشكينة كل كيلومتر مربع مرن كمائلة شتيخوث افريقيا وكمالة من شكينة افريقيا كي خي قداه شتيخوث الى زودة من 3 مليون كيلومتر مربع متخرر رقم مراني الى تلتاسر بالأمة من شكينة علمة كي خي قوية بشتت أفريقيا ومتخررني بالنسبة لمصر أكبر دولة بشتت أفريقيا إلى نيجيريا من أمها 30 مليون شكينة دي. طبعا أنا متخرر حاجة خيتين بالنسبة موجب خجبانة يرشوتت شيتت ترألبي وأربع أمها 30 مليون خلطة ودلين استعراض أنا نقايد استقصى برناشايت إيتنجو أفريقيا مرن إنا أربع خائنة شكينة شرواية القبائل بداية شكينة قدماية دينا سكنة أفريقيا خاصة بخي جو غابات جو صحراء مناطق تيود اعتماد الصيدة تكلي اللي أنا إنا قماية تري شقلاني كوماية زنوج أساسا قارة أفريقيا زنوج يعني 8 من أمة ممكن إلى من يبشتة أفريقيا إلى زنوج دقلر من مصعى وتيمنة أفريقيا كلها زنوج من كوماية يعني وبس أخ متخري قالوا أنا كوماية لنا كل الصفات دي يعني إنا خا يعني لنا متوارث كل صفات بشرية مخ من ناحية نخيرة وعينة وكوسة وطيخوثة باثة رخوثة دي قلولوثة دي أكيد كل لنا خا يعني أتلخ لخا بنياثة إين على قناص أطلساء مغدي لقو أثيوبيا والصومال هالبس شكل دي ليلة مغدي له مثلا جو موريتانيا ليلة مغدي له جو كوت ديفوار ليلة مغدي له جو سيراليون أو غانا وهكذا هذا جنوب أفريقيا ليلة مغدي له قريبة أفريقيا ومصعدة فإذا الاختلافات أكيد جو مورفولوجية برناشوثة جو جنسة برناشة بيناتهن شقلني مرات قوقازاي تخمة اللي ويده هجرة من آسيا أوروبا وخيانة بأفريقيا بليطة نيوبالا من أجيال ويد الاندماج من مجتمعات افريقي فيعني ما صدها اكيد الى بس شيء داير انه يمري لجنسه قوقازه طبعا معروف جنسه قوقازه معروف البراموثه دي بدن دي خيله دي يعني كنموذج يعني برناشوثه شقلني خامايه والحاميين واساسا مرني كلمه خام الى ادعرتها من خام بنونه باب النوح ايوا سامو يا عام وين خيقوا افريقيا وطبعا ويا لتوارد برناشوث يوبالا من دي اجناس قيمه منه هو بيشن من دمجين مجتمع افريقيا وبيشن ايديعه بخمايه داب اثخ مقسم خلي اتلن دراسه دي يعني الى بلغت شكينه بموجب التوزيع الجغرافي اذا ياوخ عنوان لخا امرخ بولاغه شكينه يبشتا ياوخ لنا بولاغه شكينة أفريقيا يبشتة أفريقيا هالبات إلى يبشتة أفريقيا يعني إحنا مخكخ بتيبشتة أفريقيا بولاغا قا شكينة يبشتة أفريقيا يعني تقسيم أو توزيع السكان قا يبشتة أفريقيا داخل مقسم يبشتة أفريقيا أنا تلتاسر من أمة إلى من شكينة تيول داخل مقسمة يعني توزيع الجغرافي بلغت جغرافيتها على كل جيباني صوبة أفريقيا بآثر مقسمة خلي كالآتي طلب إن بس مالوخ كنت بنيثة بشغلخ بخموثة قاوية لا تلوخ شغلة بتفاصيل خانة كما مليون يعني يقول كنت شوبة لا أنا بشغلخ بخموثة فأرجو أن تنتبه لي نقطة أنه كل ماس أمرخ كل شوبة جو جغرافي كل صوبة أمرخ شوبة عندي لمصعى معروة مدن خقارب يتيمنا بس ما أشرت كان بخموثة دي أن بس مالوخ مأكدت لي نقطة بآث خا بنياثة معروة أفريقيا بنياثة معروة أفريقيا بنياثة معروة أفريقيا أكل معروة أفريقيا إني أن بنياثة نبلي الأقيانوسا أطلسايا بنياث معرض أفريقيا دقل لخا من موريتانيا وسنغال وستايلو بيدي غانا هلق ستايل مرزق ناميبيا كل أنا مناطق نبلي على غاس أطلسا كما نسبة سكان قاوي 3 أمة وأرجو أنه كثم ثبتت لك اسلوخي معلومة ما كدت إلا من يقول امتحان 3 أمة إذا بخموثة إلى كما 3 من أمة من مو شكينة أفريقيا واضح يا طلاب
ثلاثة قوم أكدت له ورقة سباي أتلوخ تري بنياثة أمرخ مصعد أفريقيا بنياثة مصعد أفريقيا كمين من الشكينة خداس سرق أمه جو مصعد أفريقيا يعني بأمر ثلاثة قوم معروة هالبات لين قرب أقيانوس يعني والأخ مناطق تجارية هاي خباط قنومات قاعد يصيدوا يعني مصدر تخيوث هلقا مصعد أفريقيا ممكن أنه قاموا لخ بصارة للنسبة للأباين إلى لخمبال إلى مناطق استوائية قاودية هالبات خميموثة هنا قاوة بنياه تعاونة فنسبة بصارة له يعني بصارة له بخموثة قاوة سباي بالنسبة لثلاثة مدنخة أفريقيا اتلوخ لخا مدنخة أفريقيا كمان نسبة سكان قوم مدنخة أفريقيا إلى أسري أطشة قومة أسري أطشة من أمة قوم مدنخة أفريقيا أسري أطشة من أمة سباي مدنخة أفريقيا أوبا نسبة رامنتي لا بثر ثلاثة طمو إن أوبا على قيام مرزانت وقيام سندواء يودي استفادة شخملت خباط تجارية موانئ الجاودي نشاط تجاري شغلته وهلته اتجاودي قبت هذا نسبة سكان زيادة لقو شرق أفريقيا سباي اطلعوا لخا قربة أفريقيا 4 قربية أفريقيا قربة أفريقيا كمان وايد بخموث أسري 3 قومة أسري 3 من أمه أبا ورقة مثبتت لك اسلوخ قربة أفريقيا أسري 3 قومة طبعا قربة أفريقيا أوبا نسبة دي ربثة لما شت لخا أمرخ دكاننا تقريبا طرت خيموث ثدية أخم بالا على اليوم أخوارا مصايت نشاط تجاري قاودي صيدة موانئ إليه يعني أكيد أبوي ولا سبب أنه نسبة تمركز سكان هاي قورا قاودي رابا خاصة نقول مصر دا مصر أما مليون دي لبثة أما مليونة بالأخص أي مصر الجزائر مغرب تونس أن كل أمريكا شمال أفريقيا كل نسبة سكان ديان أسري 3 قومة سباي بآخر 5 تيمنة أفريقيا تيمنة أفريقيا كمية وايا نسبة دي تقريبا واينة شوق أمه أي نسبة إلى بيش باصرتها شوق أمه بيش باصرتها من كل دخانات أفريقيا لأن إثمه طول سبب ممكن مناطق قاودي صحراء مناطق صحراوية هاي قاودية بنياثة خميمة يعني أول واي سبب قد إنه بخموتة شكنتت ماس خمرت شكينة أفريقيا يقول تيمنة إلى باصورة أمطايلة إلى الشوة من أمه فأخا إلى يعني حقيقة خلي خيتب تاني خلال طلاب مراني جو معروة أفريقيا على الأقياس ثلاثة أمة بدن خد أفريقيا على قياس هندوايا أسري أطشة أمة جو مصعد أفريقيا خداء سرق أمة وآخر جو قربة أفريقيا أسري 3 أمة وجو تيمنة أفريقيا شوة أمة أو تفاوت ويل مخمري قالوا قمدان قديع علتا بخموثة شكينة مرن أسري شوة برصفة كل كيلومتر مربعة بس مرن أي بخموثة ليلة شويتا قامودي سبب ليلة شويتا من خاقي خيتا بديرخ مرن إثبنياثة تقاوي عاوي بنياثة إن شويوثة ماس خمدو خمانة هاي زرقي شمشة عمودها قاودية دمت عمودها بنياث خمانة هاي قاوي ليلخ شختا قش كانت برناشوثة قاودية وخينا في مناطق صحراوية مناطق برية وباني هاي سبب أنه برناشوثة لمصي خي قدن بنياثة أو يوم يخص توزيع ماس خمرخ النسبة السكانية قوية بشتة أفريقيا بقموث شكينيتها ما دخل استعراض بدو بسطلة ده مشانخ الثاني الجغرافيا قنوميته الجو جغرافي برناشيته لا هذا مشانخ الموضوع خينه الجغرافيا الاقتصادية هر إلى 5 فروع الجغرافيا البشرية جغرافيا برناشيته جو أفريقيا تلين لخا جغرافيا قنوميته طبعا جغرافيا قنوميته خنشقيلة جو آسيا
القطاع الصناعي والزراعي شقيلة جو أوروبا أوباين زرعتها وصنعتها وخبرنتها بس أخا جو أفريقيا خدشا أنا خباطة بشكل خلي أربع خباطة تقريبا بش تنوع قاويهن بشكل خلي أخا كثخ عنوان جغرافيا قنوميتا غلطة جغرافيا قنوميتا جو أفريقيا أتلاني بشغل خلاي بدو بسطة شغل أربع خباطة خا خباطة صيدا ومخنا وكابشتا خباطة صيدا وكابشتا يعني صيدا أو جميتة من ديانة قطوسة أو خا طبعا طلاب الثاني تري خباطة رعيوثة يعني تربية خيوات تري خباطة رعيوثة يعني تربية خيواثة رعيوثة يعني تربية خيواثة أو بايشتوخ خباطة تري سباي طلافة الثانية خباطة زرع تنايا النشاط الزراعي خباطة زرع تنايا وبان مقسمة خلال تريتشي زرعتها الثانية باش مقسمة تريتشي زرعتها الخييتة زراعة المعيشية أتري إلى زرعتها تقاريتها زراعة تجارية أو بايشلخ أو بايشكما أو طلافة الثاني أربع خباطة مو خبرنتا تعدين خبرنتا مخنا خبرنتا وصنعتا خبرنتا وصنعتا أو إلى خباطة أربع بايش مجخة جو يبشتت أفريقيا خي تابوا متخلى هذا خامس مرة سباي طلاب خلي خا يعني خدش تفاصيل مخقب زدو موضوع اتلاني خباطة قمايا إلى خباطة صيدا وكبشتا يعني حقيقة أو خباطة باش مجخة جو مناطق بدائية جو أفريقيا مجتمعات بدائية هل هدية أنا مناطق لنا للتأهيل سكاني رابا قاودية لنا خيلانة شكينة قاودية من يانت باصورة شكينة هاو قاودية فبخازخ أن الشعوب أو أن مناطق إينا خاصة مناطق الغابات مغدينا غابات الاستوائية مناطق صحراوية يودي اعتماد الصيد يعني هل دي ولا زال جو اضطراب مناطق جو عالم يودي اعتماد الماصمر الصيدة والكابشتون جمعية مديانة نبلة من إيلان لا زال أو نشاط موجود نشاط حياتي اقتصادي موجود إلى بس أكيد إلى بخا سكيمة بخا صرتا رابا باصرتا أي بخازخ من دي طلاب أول طبعا اتلخ لخا صيدة اتلخ لا الشرط بالضرورة صيد جو غابات ممكن أخ بيوضق خات تجاه خينا صيد الأسماك دوقت تنونة خازخ أي إلى مهنة نشاط تجاري له رابا من شوباني يودي اعتماد الذي بالنسبة لصيدة جو بنيو بشتة خاصة جو بنيات برياية خازخ اتليني لخا أمرخ لي سكان البوشمان معروف له سكان البوشمان أو جنس برناشا موجودين جو بوشمان يعني أكيد مهنة ديها صيدة له وأتلخ لخا أقزام قتة وخاصة خازخ جو مناطق الغابات الاستوائية أقزام هاوي وأنا حتى جو آسيا من الأقزام مناطق غابات أن السكان بدائيين هنا مخبري قالوا إن لا نريد التكيف ما صار التأقلم من تطور خيوثة قنوميته فلا زال إن هل بدوا سكيل بدوا تفكير دائما صيدة وكبشتة حياة ديان بسيطة له فبخازخ منهن إن سكان البوشمان شكين البوشمان أتمنى يقول جنوب أفريقيا وقدت أقزام خاصة إن مناطق الاستوائية مشخخ هتخ نوع يعني هتخ استقصى برناشاي هلا هدية يودي امتهان أو خباطة أو مهنة الصيد من دي خانة
بخاك جاه خينه ممكن ادقو افريقيا تودي صيدة نونه، صيد النونه خاصه الى بايشلخ مهنه يعني حقيقه مربحه للشغله ما وترانوتها منا. اجا صيدة نونه انديله ماس خمرخ ممنهجه خامدي تهاوي اقتصاد دوله، وانديله صيدة نونه هاوي سكان اني قايم بخدمه ادوات بشيطه قايم بدوقته نونه خكمه دوقيله نونه هالبت يعني ما بموي شيلي ما مالله خيله هاد خمر خلاص اسماك يعني هاي بريزه وبيشي مزبنه وشوقانه. طلاب اذا لخا اذا خور كنت من دن خوباط عندي خوباط الصيده خوباط تربيه خيواثه زرعثه صنعثه كنت خبي اخلي دليات، فارجو انه اتي مركزت مني يعني بدنا نطلق على شكل نقاط مركزت مني كنت خمنيخ مبلطه من يانا من دلياتها، فارجو انه ما اشرت لك اسلو. بالنسبه لكابشتا وصيدا اتلين لخا تري نقاط تري دلياتها ماسخ مبلطخ مني اتلخا جو بنيات عاوي خضراي ماسخ مرخو بنيات برياثه إنه باصورة شكينة ها قاوي ويمني جو كثاوة باصورة من يانا الشكينة قاوي هاوي وإذ قاوي أني شكينة بوشمان وكريا الأقزام بوشمان مخمري قالوه إن استخصى برناشا ودي اعتماد الصيدة وكريا أن أقزام قد يمرخ أني يودي امتحان ما صمرخ مهنة كابشتا والصيدة من دي خانة أتنغزتر من نمنا دي الصيدة نوني خازخ لاقي قرابة مناطق بريشة وأفريقيا وخاصة أن تئين نبلي على البنيات مصادر بحرية مدينة قويم مصعايا مدينة قويم وسط لصايا قويم قيانوس هندوايا إثرابة مني يعني يودي امتحان مهنة الأمريكا صيد الأسماك دوقت نوني ولأسباب تجارية هاوية أو لأسباب خيوتناية هاوية معيشية وخكمة ما برزيلة مالله خيلة مزبنيلة وهكذا. فأنا ترى نقاط أرجو أن تنتبه لها. داب آثخ تليني خوباطة تري أمرخلة رعيوثة الرعي ين تربيثة خيواثة. طبعا أوبا وإفخا قطاع يعني خا مجال من برناشوثة كيودي امتحان مهنة الرعي أو تربية خيواث. أخ خازخ لم مثلا جو عراق يعني جو شوبان كل الدول خاص السكان مفواطة قرية أرياف أي إلى مهنة ديان معيشة ديان مصدر رزق ديان إلى ثايا من تربية خيواثة قاني مني عندي لبن بسرة ديان عندي لمن خلية عندي لمن كساي ديان أمر إلى صوفة كساي ما بالخيل جلد ديان قا الوشتة ممكن قم زابونة عندي بخاص لخا إلا طبعا خاملاحظة التربية الخيوة ما رخي رعيوثي تربية الخيوة بريشايت جو أفريقيا بصرة يعني في تراجع إلى أو في نقص متزايد إلى قاموا مودي للسبب. فأرجو أي علل كثبت لك اسلوق السبب لأن قليثة زرعثة معود لبصرتة خوباطة تربية خيواثة يعني النشاط الزراعي تقريبا يعني ولا طاغي أو ماس خمرخ قرملة يعني سخيلة على تربية خيواثة يعني أكيد تربية خيواثة رابقة ممكن هاوي يود لخ طبيعة المجتمع نوع المجتمع البدوي هي كدك تتقاودي قلالة ومية خلطة ومية آزي تاموقة تربية دقائقيانيهن يخلطة وشتيثة ديهن ينقن قنيانة ديهن صباح في حال ولا برزة أيدو كثا وشتلا فمو يضطرون أنه يازي خادو كثا خيتا يودي اللجوء خادو كثا خيتا مثل قوسانوثة خاشة وبخينا في سبيل ماطي يمرخ للمية خلطة ديهن الكلا يعني مية لترسايلة. فحقيقة لخ تخمون نقول زراعة أنه استقراري له منطقة زراعية لإث نهر قاودية رعاة دشيات ثانية ما صمرخ فواد لخ منطقة قال لي مسيوجة له وتاول واد الاستقرار نوعا ما فزراعة بش إلى شقالة شوبة بالأخص أكل الزراعة قبنيات إلى قربة مصادر المائية مصادر نهرية حقيقة تامو إلى بش إلى وايا فأي علم سجلت لك اسلوقا بس مالو خلاف صار إلى خطاط التربية خيوان رعيوثا جو أفريقيا من سبب زراعة إلى شقالة شوبدية إلى لأن ما صار ناشئ وادي يميل أكثر أو وادي الالتجاء مثل قوسانوث الزرعثة وبهتخا بصاريل أو خطاطة. بس مع ذلك أمرخ إثرابة من شكينة أفريقيا خامنيانا لا بأس بيدي يقول شكينة أفريقيا هل دها إلى مهنة ديها تربية خيواثة مغدير قداني مناطق بالذات مناطق اتلخلخة مناطق تقينة تتقاوي عزبة كرية أمرخ عزبة كرية مرن ممدينة استبس عزبة كرية استبس طمو أن عزبة كرية استبس إن مناطق رعي لأن معدلات أمطار قاوي تقريبا هاوية من 5 مليمتر هل 5 أما ممكن زودة يعني فراويله خكمة نوع من قلال يمريل عزبة ستبس عزبة ستبس
فهو عزبة استبس معود على هويثة مشكختة مناطق مراعي خصبة، مناطق إينا رعيوثة. فهالبت أو موبا مثلا لخا آبدت هنك آتقو خاشوبا اتلخ مخامية اتلخ قلالة قامي خلطة قنيانة دين أزة دين وانة. فبخاص شكني تامو في سبيل يودي امتهان أي مهنة تقيلة تأمرخ للرعي. اكي خينا اثم امرخ مناطق رعي ان حسب المناطق حسب جغرافيه المنطقه اتلخ مناطق الصحراويه مو قاعد يقوم له جمال اوباني يودي مناطق الصحراويه ما صار بنياثه بريايه يودي اعتماد على مرويث الجمله. فاذا لخ تربيه الخيوات افريقيا الى كليث الى كليث حسب البيئه الجغرافيه تضاريس منطقه بقاناديه انديني بنياثه اينا ما صار امرخ قاعد عزبه كريت امرخ لستبس اينا شخ ترابه ماصر مرويثة إزة وانة تاورياثة وخاصة مناطق جنوب أفريقيا. يعني حقيقة يعني ثرابة جاية يودي تجارة قدية مهنة تجارة جو تربية خيواثة ميتيلة جو مرعى جو مساحات رويخة من مراعي رعيوثة التامو قلالة ومية ومقيميلة وهكذا بزيدي. وانا بزيدي ما بيودي له يا اما نبليله مثلا مزبنيله قشوبانه خينه يا اما بيودي استفاده من بسر الديان وخليها ديان. فحقيقه التجاره مربحه له وهر هذا مرين يقوم مناطق الصحراويه كي مروي يقوم لقاوه ديان. فارجو ان مثبت ترى ملاحظات التربيه تخيوين رعيوثه الى ترساي قرابه يعني ما صمر سامه رويخه من شكينه جو افريقيا وخاصه بنيات تنبلي بنيات عزبه كريه استبس وبنيات خيانه بمناطق صحراويه. وبالنسبه للنوع ماصل خيوات كي مروي لين مقيميه لتربيه خيوات متنوعين بحسب البيئه الجغرافيه اينا قاوديه عندنا جو صحراء قملينه عندنا جو مناطق الرعي مختلفه بنيات عزبه كريه اينا الزينه وانينه وممكن ان الزوانه يعني يودي ماس مرخ بخا اسكيم منظم هاوي مع ودي على مشكخته تجاروثه قاودي يعني نشاط رعي يتحول الى نشاط تجاري ان ودلي ماس مرخ ما بالخيله بخا اسكيم رابا اطريسه. طلاب ايوا ما يخص تربيه رعيوثه تربيه خيواثه اتلني باخلخ الزراعه. طبعا زراعه واخيرا اثخام ملاحظه يعني اخي دائما نقول مراحل تطور برناشوثه حتى النشاط الاقتصادي وارى له مراحل ممكن ها برناش بعد تيقوثه مشوريه بصيده بعدين خدش ويدا الاستقرار قانديه مشكله رعيوثه اخا مشان وين زرعثه تمثل استقرار كامل بالنسبه لبرناشوثه. ومري قالوا مؤهلات زراعه انه نهر مصادر مائيه هاي قاعد مبوعه 100 ومندي خينه مزاغه هاي لاخومه ارعاث رويخه هاوي عبرة هاي بسيمة الخيمة هاي وقزرعثة. فأكيد ياوت أنه شاف برناشة ياوت استقرار قدني بنيات أصبعي. هذا بالنسبة للزراعة جو أفريقيا محدخلة جو ختمة مديانة. طبعا اطلق زرعثة بردة وزرعثة خطة خاصة خطة شاماي وبردة اكي خازخلة بالذات جو أفريقيا خازخلة لخا جو مغرب لأن نهر قاودية واطلق جو مصر أرعاثة مصر أرعاثة دشياثة لدلتا النيل مناطق خزبنة كهينة شيخنا قزراعة خاصة أمر خطة شيماينة وبردة أنواع دي أبقوا أثيوبيا مري قالوا مصادر مائية جو أثيوبيا رابن تضاريس متنوعة أتشنت جو شناثة معودي قامش كختة إن خباطة أزرعتنا قدنا كل مناطق أفريقيا إدقا ودي زراعة أكيد بدون شكوثة بس اطلق لها زراعة خطة الشاماية وبردة يعني بالأخص خازخ لقوا مصر ومغرب وأثيوبيا قدنا مناطق زين. خامدي خيانة دها بالنسبة لزراعة جو أفريقيا زراعة جو أفريقيا إلى ترى أنواع ترى اتشي من زراعة جو أفريقيا. الثاني النوع الأول من زراعة جو أفريقيا يمري إلى زراعة الخييتة بخلط أخر زراعة الخييتة يعني الزراعة المعيشية. اتشي ترى يمري إلى زراعة تجارية يعني أول ما صمر الزراعة التجارية بآخر بالنسبة لزراعة الخييتة وبخازخلة خاصة مناطق أفريقيا إينا مناطق فقيرة يعني إمكانيات ديها المادية لين هذا خيلانة فخاصة لها مثلا مناطق مخديلة أنغولا زامبيا كونغو تنزانيا كاميرون مالي ممكن جو غينيا ليبيريا قطوسة خاصة مناطق تقاودي دشيات رويخة. خازخ من دوا نوع من الزراعة يمرخنا الزراعة المعيشية زراعة الخييتة يعني لا الزراعة من أجل أنه زريله آلاف الدونمات وبالأخير لازم زابونه قشوقة يودي يعني يود ربح من ندي لا بالعكس إلى زراعة معيشية له
قامودي لبياش زراعة معيشية لأن مري قالت مناطق فقيرة هنا وإمكانيات ديان لين رابي خيلانا لهذا قد ميثيلو أن أدوات والتكنولوجيا زرعتنا قد ماسمة بالخيلة تزاري يودي استغلال أرعب بسكيمة رابر ويخا فقبت هذا يودي الزراعة كمعيشة ديها ممكن أتزايد من دي الزراعة المعيشية عندنا خطة عندنا رزة عندنا بردة ممكن نابل الشوقة وشاقل مبلغ منها بس في سبيل انه سد رمق المعيشه يعني مثلا يوم بيوم دختي خلال 5 مقان يعني لا فالى بدو بسطاي الى الزراعه المعيشيه واثقوا مساحات قرابه دول من افريقيا متشخ خدخه نوع من الزراعه زراعه الخيته اتلو زرعه التري الى بالعكس نعم الى زرعه بيش مبلغته قاوي التكنولوجيا وادوات المحاصيل العلات زرعتنا بيش زريه قاوي أمريلة محاصيل نقدية يعني علاتها كسباي بمعنى زرتي في سبيل تصدير مبقوثة شغلي زوزة من رابع دول اطلق لها مثلا عندنا خطة عندنا مثلا تلقوا مصر كتانة زراعة محاصيل نقدية زريلة خاص كيما رابر ويخام شضريلة قد دولات خينة في سبيل محصلي زوزة مبطردية هل هذا لخا زراعة خطة شماينة بردينة أن كتانة أن طبعا معروفين بطاطينه ترابه مناطق الى اتلخ مؤهلات ما صمر الزراعه قاودي خيلانه وخكمه دول امكانيا فزري في سبيل مصدري قد دول خانه قشوقانه قد شغله بيديه يعني ما صمر مقابل دي وارد وارد يودي استفاده من دي بآثخ الخوبات خرايا الى خوبات صنعتنا خبرنتا التعدين والصناعه جو افريقيا طلاب بالنسبه طبعا صناعه متاخره ورابق وافريقيا هل لنا شنه خرايا والاسباب دايري انه ما صار ظروف سياسيه لما شت افريقيا هل ما شنه ايو مستعمرات فرنسيه وبريطانيه فليه وشقيل استقلال ديان يعني ليه في دول مستقله في سبيل انه متيولي اساس قد يودي تطوير صناعي بنشن خراينا انه بيش استقلال مثلا على سبيل المثال الجزائر مشيت البا وتصامه واشتي خالف استقلال من فرنسا بيشتري دوله مستقله وتام هودخ بيش نمو صناعي واقتصادي جو الجزائر وطبعا الدول يشار لها بالبنان انه دول صناعيه بامتياز جو افريقيا مخديله اثيوبيا مخديله مصر مخديله الجزائر مخديله جنوب افريقيا دول اتلي معادن اوباني متطوره للصناعه مخديله نيجيريا كاميرون اوباني اتلي نوطه ماسيو ديال الاستغلال جو زراعه جو صناعه خلاص هاوتن بسيمه يا لوبن جديده ارجو انه ودلخن استفاده من داود راشد دياني بس مقانوخن وشكرا لمصيحه ديوخن على من تمناخن